السلام عليكم. دخل فصل الشتاء ومعه الحاجة لزيادة مناعة الجسم لمحاربة الزكام، ولذلك يكثر الناس من تناول فيتامين سي في محاولة منهم لتجنب الإصابة به. إلا أن هذا الفيتامين ورغم أنه يعزز المناعة لا يكفي وحده لإنجاز هذه المهمة، بل يحتاج إلى مساعدة من الزنك الذي يساعد على بناء خلايا الدم البيضاء التي تحارب الفيروس، ولا يستطيع الجسم إنتاج الزنك، لذلك ينصح بالحصول عليه من مصادر خارجية. وإليك فيما يلي أهم الأطعمة التي تعزز مناعة الجسم وتساعدك على تجنب أمراض الشتاء كالزكام والسعال. البصل والثوم. وتعمل مادة الأليسين التي تعطي الثوم والبصل رائحته، وتكسبهما أيضا خصائص مضادة للفيروسات والجراثيم على كبح أعراض الرشح، وتخفف من النزلات الشعبية وآلام الحنجرة والتهاب الصدر. الحمضيات. وأثبتت الدراسات أن فيتامين سي فعال في منع ظهور الرشح والإنفلونزا، وله فائدة في تقصير مدة المرض. ويمكن الحصول على فيتامين سي من عدة مصادر أهمها الليمون والبرتقال. البروكلي، وهو من الخضر الغنية بمضادات الأكسدة والمعادن والفيتامينات كفيتامينات ألف وجيم وهاء، المستعدة لمحاربة أي فيروس أو جرثومة تتسلل إلى الجسم. السبانخ. وتعتبر هذه الخضروات الورقية غنية بفيتامين سي والبيتا كاروتين ومضادات الأكسدة التي تعزز إنتاج خلايا الدم البيضاء لتقوية جهاز المناعة. البطاطا الحلوة. وتحتوي على فيتامين A الذي يلعب دورا كبيرا في محاربة البكتيريا والفيروسات، كما يساهم في تكوين وحماية الخلايا الجذعية التي تعتبر دعامة الجهاز المناعي. بذور اليقطين. وتحتوي على نسبة كبيرة جدا من عنصر الزنك الذي يقلل من السعال والصداع والتهاب الحلق، كما تحتوي أيضا على مضادات الأكسدة وفيتامين E، وجميعها مفيدة لجهاز المناعة. الشاي. ويحتوي الشاي بنوعيه على الحمض الأميني الثيانين والفلافونويد اللذان يعملان على تعزيز المناعة. المكسرات. وهي غنية بمادة السيلينيوم التي تعتبر المكون الرئيسي للبروتينات، وبدورها تعزز جهاز المناعة وبالتالي مقاومة البكتيريا والفيروسات. السمك. وتعد الأسماك من أكبر مصادر الأوميغا 3 والسيلينيوم، وكذلك الزنك الذي لا تستطيع أجسامنا إنتاجه، وجميعها تساعد خلايا الدم البيضاء على إنتاج البروتينات لمحاربة فيروسات الإنفلونزا وحماية الخلايا من الضرر وتعزيز المناعة. مرق العظام. ويحتوي على كمية عالية من المواد المضادة للأكسدة والفيتامينات والعديد من المعادن، بما فيها الكالسيوم والسيليكون والكبريت والفوسفور واثنين من الأحماض الأمينية المهمة جدا، وجميعها تساعد على تقوية جهاز المناعة الذي بدوره يحمي الجسم من أي فيروسات. والسلام عليكم.